الجلسات الإيمانية والرحمات الربانية والنفحات القرآنية في أفياء رمضانية والنفحات القرآنية في أفياء رمضان. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وأسأل الله أن يتقبل منا ومنكم هذا العمل ويجعلنا وإياكم مباركين أينما كنا. أيها الأحبة، ونحن في هذه الحياة التي تطوى مراحلها تطوى أيامها، ولا نعلم هل منا من يدرك رمضان أم أنه يأتي رمضان وقد أصبحنا تحت الجنادل. الإنسان الموفق في هذه الحياة هو من يعد عملا صالحا من هذه اللحظات، ما دام النفس يصعد وينزل فيعد عملا لعله أن يتبلغ به. كان السلف الصالح يفرحون بقدوم رمضان، كانوا يدعون الله 6 أشهر أن يبلغهم رمضان، ثم يدعو 6 أخرى أن يتقبل منهم ما قدموه في رمضان. والمسلم في هذه الحياة هو في سباق دائم، لأنه وعى والسابقون السابقون، ووعى وسارعوا إلى مغفرة من ربكم، ووعى فاستبقوا الخيرات. تمثل حديث النبي صلى الله عليه وسلم: المؤمن القوي خير من المؤمن الضعيف، وفي كل خير فاحرص على ما ينفعك. سمعها الصحابة فتسابقوا، يأتي أبو بكر فيسابق بالمال، ويأتي عثمان فيسابق بالمال، ويأتي آخر فيسابق بنفسه، حتى أن المرأة الضعيفة تسابق في عمل الخير فتقم المسجد. قد لا ينظر الإنسان إلى هذا العمل بأنه عمل رفيع، لكن المصطفى صلى الله عليه وسلم جعل ذلك عملا رفيعا. وصيتي لنفسي ولإخوتي أن نجتهد في الأعمال، وأن يكون الإنسان في شهر رمضان موفقا، ولا يكون موفقا إلا إذا أعد عملا ودرب نفسه. كيف حاتم الأصم يقول أنه ما فاتته تكبيرة الإحرام. وأيضا يأتي سعيد بن المسيب عليه رحمة الله فيقول: ما فاتتني تكبيرة الإحرام 40 سنة. ما أتى هذا العمل إلا بالمجاهدة، وما أتى هذا العمل إلا بالتدريب. نريد أيها الأحبة ورمضان على الأبواب أن نعد العدة، وأن نخلي النفس من مشاغلها. 11 شهر ونحن نبذل ونحن نشقى ونحن نعمل. لماذا لا نستعد في رمضان ونفرغ أنفسنا في هذا الشهر للعبادة؟ منا من يختم 60 مرة كالإمام الشافعي، ومن الناس من يختم مرة، ومن الناس من يمر عليه رمضان وما قرأ مرة واحدة. وهذه والله تمر علينا وسوف تسجل في صحائفنا. من الناس أيضا من يكون هذا الشهر هو شهر البذل والعطاء والإنفاق، يفطر صائما. لو بذل 10 ريالات لتفطير صائم، في 30 يوما فطر 30 صائم. من تصدق بصدقة وإن رآها يسيرة، ذلك الرجل الذي أزاح الشوك من الطريق وكان يظن أن ذلك ينفعه، فرآه النبي صلى الله عليه وسلم يتقلب في الجنة. بماذا؟ بذلك الغصن الشوك الذي أزاحه من طريق المسلمين. إذا لا نبخل في شهر رمضان سواء بعبادة مخصصة، لأن بعض الناس الآن في الحرم قد أعد العدة بأن يفطر الصائمين، وهذا فاز بهذا المكان. لكن في قريتك، في مدينتك، مع جيرانك، مع إخوانك، لو وضعت إفطار صائم ب10 ريال في 30 يوما كأنك فطرت صائما. أيضا أيها الحبيب، صلة الأرحام التي تشتكي في الأشهر وفي رمضان، تشتكي القطيعة، تشتكي الهجران، تشتكي العقوق. كم من خال ومن عم ومن أخ ومن أب ومن أم قد قطعناهم،
والعقوبة عظيمة جدا. لا يدخل رمضان إلا وقد تصافينا، لا يدخل رمضان إلا وقد تصالحنا، لا ينتهي رمضان إلا وقد صلحنا. علمنا تلك العقوبات لعنة من الله من فوق 7 سماء، من الضالين الخاسرين الفاسقين الذي يقطع أرحامه، لا يرفع له عمل، معجل له العقوبة في الدنيا مع ما يدخر في الآخرة، وأيضا مقطوع الصلة بالله ولا يدخل الجنة إن مات على القطيعة. فأسأل الله أن يجعلنا وإياكم ممن يبلغ رمضان، وأسأل الله يجعلنا وإياكم ممن تؤثر فيه تلك الأيام المباركة، وأن نكون وإياكم موفقين غانمين، ويجعلنا وإياكم من أهل الصيام والقيام ومن أهل باب الريان، ويجعلنا من أهل الجنة ومن أهل الفردوس الأعلى من الجنة. بيض الله وجوهكم وصلى الله عليه وسلم. ننشر علما ننثر أدبا، نشعل همما نرفع حجوبا، نبذل في دعوتنا السبابا في أفياء رمضانية، في أفياء رمضانية.